Salut mes poupées, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في ماشين سوبليم ديكو اس. الا كانت هذه اول مره تشوفي فيديو ما تنسايش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش يلحقوا لك نوتيفيكاسيون كي نحط ان نوفيل فيديو. اليوم جيت نوري لكم كيفاش نخدموا هذا بورت بانسو. سي لا فيديو نيميرو 1 تاع لا série coiffeuse. Alors منين جبت هاد la série coiffeuse? C'est la série coiffeuse que je vous ai montré la dernière fois في la vidéo précédente. Je vous invite d'ailleurs à la regarder الا ما شفتوهاش. Donc je vous mettrai le lien ici في le petit i وتانيك في la barre d'infos لتحت في la barre d'infos. OK, donc la série coiffeuse هذه فيها plusieurs pièces وحنقسمها كل خطره ندير لكم اون فيديو. اليوم حنديروا هاد لو بورت بانسو وحنوري لكم تانيك ا كوتي ان اوتر تيب دو ديكوراسيون. هذا en fait il fait partie d'une autre série coiffeuse وحده اخرى لي un petit peu différent de celle-là. OK, donc الا كنتو حابين تشوفوها restez jusqu'à la fin de la vidéo parce que c'est une commande d'une cliente. وتبعوا معايا كامل les étapes كيفاش يتخدم. Donc si vous êtes intéressé par la vidéo تبعوا معايا la pratique. Let's go. Donc pour réaliser ce porte-pinceau يلزمنا une boîte كيما هذه تاع بلاستيك شريتها عند اللي يبيعوا دوزان تاع البلاستيك. شريتها في صح شو هذا جو كروا 50 دينار 5000. j'ai réalisé un autre modèle تاع les porte-pinceau la dernière fois. شوفوا je vous mets le lien de la vidéo ici في le petit i. الا ما شفتوهاش j'ai utilisé هذوك les boîtes chips. إلا كو حابين تشوفوها إلا vous voulez utiliser une boîte recyclée. d'accord, donc هاد الخطرة حنستعمل une boîte en plastique. يلزمنا l'éponge تاع 1 cm. les dimensions تاعو 32 x 11 cm إلا تستعملوا هذه لا boîte. sinon تعاودوا تقيسوا directement تشوفوا شحال يلزم لكم. اوكي, يلزمنا القطيفة élastiquée. لازمنا 3 coupons donc 3. هذايا لو بروميير. هذا لو بروميير 27 x 29 cm. جو بريسيز هنا بلي لي 27 cm لازم يكونوا هنا في لا بارتي الاستيكي. لازم هاد لا بارتي الاستيكي تاع القطيفه هي اللي نديرو فيها 27 cm. لي زوتر دو كوبون هادوما الصغار واحد 10 x 10 cm والاخر 9 x 9 cm. هادوما لي بوتي كوبون هادوما يسيرف ا ريكوفرير هاد لي كارطون. هذا سي دو كارطون هادوما انا قطعتهم وجدتهم ديجا. هادوما سي بور لا باز ان فيت باش نديرو هنا لا باز اكستيريور اي لا باز انتيريور نديروها لداخل. اوكي, باش نغطو بهم هاد الزوج هادوما. هاد لي كارطون لي ديمونسيون تاعهم الكبير هدايا اللي حيندار دو ليكستيريور 7.5 x 7.5 cm وهذا اللي حيندار دو لانتيريور 7 x 7 cm. دونك دوكا ندوزو ديريكتومون لا براتيك. دونك لا بروميير ايتاب نلصقو ليبونج في لا بواط تاعنا اي اون في اسكو يكونوا لي دو بور كيف يجو او ميم نيفو. داكوغ, نلصقوهم بالسيليكون. اون فوا كو كملنا ليبونج لصقناه في لابواط دوكا نروحو للقطيفه وندو لا بارتي هاديه الاستيكي. اوكي, هكذايا ناخدو القطيفه على لا بارتي الاستيكي تجي هكذايا نطويوها على زوج كومسا. ابخي نخيطوها بالبرا والخيط ولا بلا ماشين ا كودر. بيان سور لا ماشين ا كودر سي ميو باسكو الخيطه تجي متقونه خاطر علاه. ومن بعد كي ندخلوها لداخل هذه لابواط راح تجي هذيك القطيفه راح تتجعد. دونك الا ما تخيطتش مليح راح تجي هذيك الخياطه تبان محلوله. دونك ايفو ميو تكون سوا خياطه باليد وتكون فريمون متقونه. انا ندير دو فوا دونك نخيط ونعاود نخيط. اوكي, ولا بلا ماشين ا كودر تجي الخياطه بارفيت. اوكي, فانا كملنا هنايا الخياطه. نقلبوا القطيفه وندخلو لابواط لداخل. هنايا ندخلو لابواط لداخل نسيو هاد لابارتي هادية وين اللي لصقنا من قبيله ليبونج تكون مع لابارتي اللي خيطناها. هكا لي ديفو يكونوا كامل من جهه واحده. دونك كيما راكو تشوفوا هنايا ما خليتش بزاف. هنايا غير نخليو غير قسمه نغلفو هكذايا. باغ كونطخ هنا نخليو بزاف علاه باش ندخلو هذا لداخل ونلصقوه. لازم تكون الطول هنايا يلحق حتى لتحت كامل حتى لا باز.
Les filles, je rajoute juste une petite précision, c'est que القطيفة عندها deux parties, une partie lisse كي تمسوها كتجي ليس، une partie خشينة يعني كي تجي هكذايا، regarde كي ديرو هكذايا تجي خشينة. حنا لازم القطيفة تاعنا كي ديروها لازم لورينطاسيون تاعها تكون هكذا لتحت، لازم لا بارتي ليس لي كي تمسوها كتجي ليس ما تجيش خشينة، اوكي سينون سي موش لا كولور، ميم لا كولور تتبدل شوية. دوكا نلصقو القطيفة تاعنا. انا نبدا من الداخل. دوكا نروحو ديراكتومون لي كارطون اللي خدمناهم قبيله اللي هما هادوما، نغلفوهم بالقطيفه. انsuite نلصقو لي باس تاعنا. دونك هنا راح نوريلكم دو تيب دو ديكوراسيون. هادية لا حنديكوريها على حسب لا سيري كوافوز تاعي اللي وريتها لكم في لا فيديو، وهادية سي بور لا كليونت ندير لها ان اوتر تيب دو ديكوراسيون. دونك تبعوا معايا وانتم خيروا لا ديكوراسيون اللي تساعدكم وعلى حسب واش عندكم كوم موتيف. الوغ لا بروميير شوز اللي حنبداو بها لا ديكوراسيون سي لو كوردون. انا جو بريفير توجور نغطي هاد ليسباس اللي بين لا باز و لا بواط بلو كوردون، دونك نلصقوه كامل بالسيليكون. نبداو دائما قلت لكم كامل الخدمه تاعنا تبدا من هنايا، اوكي وين خيطنا وين لصقنا لي بونج وين نديرو هدايا، اوكي. حندير لي فلور تاعي هنايا. جو يوتيليزي هاد لي فلور هادو كامل تلقاوهم عند لي يبيعوا دوزان تاع الكاطو، دونك يوتيليزي سكو فو فولي. انا جو يوتيليزي هادوما. Voilà حبيباتي le résultat que ça donne. دركا ندوزو le deuxième type de décoration, le deuxième porte-pinceau. Pour le deuxième porte-pinceau هذا اللي قلت لكم عليه il fait partie de la série coiffeuse ديالي. دونك راني درت ديجا لو كوردون كيما درت في لو بروميير موديل. دركا جو في utiliser هاد لي بيتيت فلور لا كو شايفين عليهم درتهم ديجا في لي سافون. جو مي لا فيديو هنايا اللي ما شافهاش، اوكي. دونك نحط اون فلور هنا و اون فلور هنا لا ميم، اوكي بالسيليكون. هنا حبيباتي قبل ما نكمل نلصق هادوما راح نحط لي بيستيل اللي هما هادوما، حنطويهم على زوج ونلصقهم هنايا. جي شونجي دافي، هنا حطيت هنايا لا فلور على حساب لو بورت épingle اللي درتو لا dernière fois، donc j'ai préféré la mettre au milieu. Donc ce que je vais mettre ici c'est le cordon, le même cordon que j'ai utilisé ici. هدايا نديرو هكذايا، regardez donc نديرو هكذايا ونخلي هاد لا بارتي هادية تجي طويلة، اوكي. دونك نديرو نقيسو نشوفو شحال يجينا à peu près comme ça. Je préfère toujours نحرق les extrémités بالبريكي parce que يتفزر. Voilà. Je vais rajouter une petite touche هنايا. راح نزيد les boules plutôt ماشي les demi boules هادوما، رايح ندخلهم لهنا. ندخل فيهم très difficilement. تعافروا معهم. فوالا نديرو هنايا شويه تاع السيليكون باش ما تخرج، نزيدو تاني في l'autre extrémité. donc on aura ça. هادو لازم يجونا هكذايا، لازم يجونا هكذايا من القدام، اوكي. دوكا نلصقو بالسيليكون. بتاني كنزيد اون ديكوراسيون نستعمل فيها هادوما لي فواسي.
نزيدو نديكوريو بيهم. فوالا حبيباتي لي ديفيرون موديل اللي خدمتهم معاكم اليوم جيسبر كو يكونوا عجبوكم. هاد لي بورت بانسو لي دو موديل دو ديكوراسيون. ما تروحوش بعيد باس سي با انكور فيني بور سيت فيديو. نوري لكم جوست ابري لا كوموند دون كليونت اون سيري كوافوز لي دوموندات لي هاد لو موديل هدايا تشوفوها ابري كيفاش خرج ا لا فان. دونك جيسبر كو لا فيديو عجبتكم. سي سي الكا ما تبخلوش عليا بلايك لا فيديو تبارطاجيو افيك لو ماكسيموم دو فوز امي. لو حابين بلوس دو موديل توت لي كوموند اللي نخدم فيهم العرايس ما عليكم غير تبعوني في لي ريزو سوسيو فيسبوك اي Instagram, donc suivez-moi sur Sublime Déco Trousseau et on comme تهلاو بزاف في روحتكم. On se retrouve dans une nouvelle vidéo inchallah. Je vous aime.